هي قول انت هي مغربيه. انا مغربيه. صحابي انا واش من ليه. لا، انا ديال كدوي. انا امي تولدت هنا. يا. انا امي تولدت هنايا. اشنو؟ الوالدة ديالي تولدت هنايا، انا ماشي من هنا ولكن امي تولدت هنايا. منين وانا صغيرة كنت كنشوف واحد التصويره بين حوايج ماما، هي تصويره قديمه. من بعد ديك التصويره غبرات. مؤخرا كنت كنقلب على شي وراق بين حوايج ماما، لقيتها مع دوك الوراق، عزلتها بوحدها وسولت عليها ماما، قالت لي هذيك تصويره القرية فين تولدات. هي مشات منها صغيرة بزاف، عمرها رجعت ليها. قصة هاد الزاوية غير فضول. كوني عيانه. ما سخيتش بأم العيد تودة وكاع الناس اللي تلاقيت في زاوية أحنصال. الصورة اللي كانت ديما بين حوايج ماما دابا عندها معنى وبلاصة في قلبي. الذكريات القليلة اللي كانوا متضاربين في راس ماما ما بقاوش غير حجايات. دابا الصورة عاد ولات ديالي وماشي غير carte postale. دابا عندها صوت، سمية، لغة والكنة وناسها اللي ماشي سهل باش ننساهم.